عسلامة ومرحبا بكم. اليوم افتتاح فرع مبروكة فاشن في اللاك 1. مبروكة فاشن عرفتوها في ولاية سيدي بوزيد، واليوم تقرر تحل أول فرع لها في تونس العاصمة. وتوا باش ندخل البوتيك نكتشفوا اللبسة التقليدية اللي بلمسة مبروكة فاشن. عسلامة. عسلامة. مبروك. يعيشك، merci beaucoup، يعيشك يا لالا. شنو احساسك بالفرحة في الفرع الجديد؟ ياسر فرحان، عرفت هذا ال plan تاع عندي برشا نخدم عليه، وتوا معناها تسمى واحد عمل pas معناها باهي على الاخر. ياسر fière بروحي وياسر فرحانة ب l'équipe بيا وب l'équipe اللي معايا، bien sûr مش وحدي. برشا عباد معناها كانوا يشوفوك هكا بعيدة شوية في سيدي بوزيد وتوا قربت لهم. oui، كان عندنا مشكل احنا نبعثوا من قبل راهو. Par contre فما برشا عباد، فما عندنا برشا client ات عندهم ثقة فينا، نبعثوا لهم من غير لا يراو ولا يقيسوا. سنا قربنا لهم باش يولوا يجوا يقيسوا على راحتهم، تكثر اكثر، يعني العباد يولوا يجوا اكثر ويولوا عندهم confiance اصلا يراو ال produit على عينيهم اكثر. شنو توعد ال client ات الجدد؟ قدام زاده؟ نوعدهم بالابداع. اللبسه التقليدية نوعدهم اني باش يكون فيها touche spéciale، وباش ترجع اللبسه التقليدية وباش ترجع احلى من قبل. مبروك مرة. يعيشك، يبارك فيك يا لاله.